يا جدي، جدي، يا جدي، استهدى بالله كده وقول بسم الله الرحمن الرحيم، بس اديني معاك كلام. ما بسكت، ما بخليه، اقسم بالله ولا ده ما بخليه. ما تخليه. دخلت ولا خليه كله كله. جدي، انت باقي مرض يا جدي، ضغط وسكر وروماتيزم، انا اقع بك وين كان وقعت بي في الشارع ده يا جدي؟ باقي مرض؟ يعني المرض ما كله باقي، بس حرام عليك، انا شايف النجوم، شايف النجوم. نجوم وين؟ نجوم الساعة 11 الظهر؟ ما الظهور ما عاد معاهم قمره. كمان قمر؟ أه. لا، انت زعلان شديد كده يا جدي، روق واهدى، الضغط بيرتفع. ضغط؟ وطارق ده بيجي. ما بيجي، انا والله شامي والله ريحه بيجي يا الدم. جدي. شامي ريحه الدم. تشم ريحة الدم، تشم ريحة الطين، نحن ذنبنا ايه يا اخي؟ انت ومرتك تكركم ليل والنهار، واه واه واه، الحذر ولا اشتكت والقملة اشتكوا، يا اخي ما عيب. مرتك من يا اخي؟ ركز معايا، دي بتولد ايه يا اخي؟ ده جدي. ولو ولو. نرجع للمشكلة، بتكركم لكم. يا اخي الولد اقسم بالله عذبني عذاب. حاملين نوم. أيوة. راح علاج بنكرياس. ها؟ البنكرياس. البنكرياس ده احد فين؟ جدي. بنكرياس ده جنب الملعون. ايوه. يا اخي ما بيعرف الطب. جدي. عارف. يا قلت لك ما البيت يا جدي. هاي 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 هاي، يا مرة نقاش أسري، ما أنت ما خليك في حالك، خلينا نفهم المشكلة. الولد أسير ولا منو؟ ما تصير يا اخي. أسير ولدي، ولدك أنت؟ طارق. طارق. طارق ماله؟ طارق ده سبحان الله. أيوة. يومين. أيوة. يومين حكومة ما جابها، حكومة دي يومين ما جابها. أسكت الله يا أخي، ما سمع. يا خالي، يا خالي، حكومة دي الركشه. الركشه. أيوة. مع شابويا المرحوم. أيوة. جدي ده أيوة. شالوا اشترى بركشه، كتب في الركشه ولا حكومة بس. وأنت تسكت، الماضي كنت حابب وتكتب الحاجات، الفلسفة، الفلسفة. جدي، انا ما كلمتك. شرارة. الفلسفة. شرارة يرفد. كده يا خالي، بس دقيقة، جدي، يا جدي. قسما بالله مجنون رسمي، والمرة برضه مجنون رسمي، ومثل زي دي هو قاش ينحس على الراجل ده، لا حياة لمن تنادي. يا ولد، هاي هاي، عصام، عاصم، يا ولد، فراشي المحب الناس. يا خالك. مشيخ، اهلا. الحمد لله يا اخي. ها. الحمد لله انك كويس يا اخي. الله يبارك فيك. داير اخش جوا، قال لي ما تخش، خالك ده دايرك سريع ومستعجل. ما سمع. جيتك طاير زي الطلقة. ايوه خلاص. ايوه، هناي هشام، عصام. ماله؟ ما كلمك؟ يقول لي شنو يا صاحبي؟ عصام قال جدك قال هو يا حاج دقيقة. يا خالي، جدي ماله؟ الحكومة. لا لا يا اخي، الحكومة ما لسه ما شكلوها يا اخي. ها؟ ما شكلوها لسه. لا لا لا، ما الحكومة بتاع المشكلين، الناس ديل المشكلين في فوق. الحكومة حقت الهناي العجلة، لا، الموتر حقتكم. لا لا، انت بتتكلم عن الركشه؟ نعم، الرشة. الله يهدي بالله، وده كل الموضوع؟ قال شنو؟ معقول يا جليل الولد يضحك علي؟ انا عبد الفراج، انا ابوه ولدي، انا جبت ابوه، ابوه جابه، يا ريت ما جابه، يقوم يغشني انا. يا اخي يا اخي، الحكومة دي لو سرقت يقول لي، لو اتحرقت يقول لي، لو نشروها مني يقول لي، يخش فيني الولد طارق. يا جدي، يا جدي، الضغط بعد شوية حيرتفع والسكري حيرتفع، وانا الكلام ده كله في راسي انا دي، بس انا دي شفت اجري وكله في النهاية ابقى في حوش. حوش، حس حوشي وش بيجي بعد شوية، مرة بينا بقينا حمير وبقينا ابو القنفذ، وبقى ما بيسمع الكلام، ما بيسمع الكلام. عندي السكري وعندي الضغط وعندي القعود، كله جابوا لي الولد ده. يا اخي، انا قال انا سميتها الحكومة دي بين الحكومة دي هي بتسكتنا وهي بتشردنا وهي بتعلمنا مجان. سبحان الله، ابوك ده قبل ما يموت كلمتين قالوا لي، قال لي يا ابوي، قلت له عي، قال لي يا ابوي، قلت له عي، وقال عي، انا قلت له عي. قال لك ابوي هو، انت قلت لاي. شنو؟ هو قال لك ابوي، انت قلت لاي. بس قلت له فيش ليه يا ولد؟ قال لي يا ابوي، معاشي ده كله لمه خطه كده، اشتري ركشه بكتب عليها حكومة تمسكنا. سبحان الله، عملت حاجة يقوم يروحها. لا لا، غلطان. وغير كده يا اخي، انتوا كلنا سبحان الله، والله لو ما لنا الحكومة دي، اقسم بالله علمتكم وقرتكم كما هي، والله كانت تكونوا شحاتين. جدي. يا مقطعين. جدي، جدي. انتوا واخوكم جدي. مقطعين. جدي، كده اقعد روق، انا امشي اعمل عصير واجي. عصير؟ اي، يبرد قلبك ويبرد قلبي، انا دي انحرق من النهار، انا مساسكه. بيجي رجاله. بيجي، هو ما بيجي الليلة العادة، الليلة بيبيت برا، ما انا كان بات برا بكوس انا دي. يا يومين يا اخي، يومين ما جاء، تقول لي بيبيت يا اخي، يومين ما جاء. كان بات بكوس انا. يا جدي، يا جدي، ما حرام عليك، لكن كده اقعد انا اسوي العصير. لا تتحدث اطلاقا، انا لا اتحدث بس. لا لا، ما معلش. ها؟ انا لازم اتحدث. كيف؟ لا ما هو شوف ده ما جدك، والجد في مقام الاب، الاب والجد خشم بيوت. يا خالي. نعم. عنده راي. هاي. وقال راي. نعم. انا عندي راي. لا ما تغلط راي الناس الكبار، ما براي خلاص جدك. يعني ما اقول رايي؟ هاي؟ لا ما هو. والله معليش يا اخي، الموضوع ده ديمقراطية. لا هو ديمقراطية ما لكن فيك نعرفه. ها؟ غداكم شنو ملاح اسود؟ لا فسيخ ظريف. فسيخ يفسخكم الحر. عرفت ايه يا اخي؟ ده ما زول مسؤول يا اخي، طارق ده زول اصلا. يا جدي يا جدي يا اخي انا تعبت وانت تعبت يا اخي، راح كان جنب طارق ده ما بيجي الواطه دي بتمغرب وبيجي راجع يا جدي يا اخي. يا هو ده جا. اقسم بالله يا زول. لا دار تضربه، دار تكوري تعمل مشاكل بسوق ودي معايا البيت. يا جدي بس وريني طارق. ها؟ الحكومة ودتها وين؟ اتسرقت؟ لا. اتحرقت؟ لا يا اخي. اتجاسرت؟ لا يا جدي يا اخي. ما قال لك لا الحكومة قاعدة كويسة. طيب خلاص تاني. اي بس معلش. بالضبط. اي وديتها وين؟ ما دار اشرح لك تكورك واقف مثل الثور، اصبر اني اشرح لك. الزول ده في الحقيقة حصل case something wrong مشكلة، قام هو يعني ما شاء الله ذكي وفاهم، اداها جوكي. جوكي؟ نعم. لا اله الا الله محمد رسول الحكومة تديها جوكي. تخيل يا عبد الجليل يا جليلة حكومة. يا اخوان انا قبل الركشه دي ما كنت جوكي. كنت جوكي؟ اي. ما ينفع ما ينفع ما بسكت الخرب ده. لا جاد. الحمد لله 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 يا رب العالمين. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. اهم حكم رجال وجوكي كده كده. خلاص تمام ديك العافية. تعال يا اخي شوف جاب بدون مفتاح ده، الركشه دي بغرز فيها انا. بغرز فيها معناها زول دكتاتور ومستلط. لا معلش افهم الحاجة. يا لازم يكون في تتفق توافق وحوار. بس نحن كاسره مع بعض كده، نحن اسره. انت دخلك شنو؟ دائما ده ما خالي ما ذكرني انا اصلا في اخبار الجمال والاستقرار والطمانينة منكور، اذهب الى الجحيم اذا. يلا اقسم بالله العظيم يا اخي اقطع على صبيكم نهائي. خلاص ده المفتاح. طيب نقوم بعد ذلك بالتوافق والاتفاق والموضوع ده ينتهي. ربنا يسهل ان شاء الله العظيم. الله يخليك. انا يا ابو جليلة جيبي الفسيخ، انا الايامات دي نفسي فسيخ، بعد ما اتفقنا الفسيخ مهم.